الله والصلاة والسلام على أفضل خير خلق الله صلى الله عليه وسلم تسليما. السلام عليكم ومرحبا بكم خياتي في قناتي وصفات أم إشراق. إن شاء الله كالعادة تكونوا كامل بخير. كما راكم تلاحظوا اليوم جبت لكم طريقة تحضير الطمينة على طريقتي، إن شاء الله تعجبكم. تبعوني الأخير ونروحوا طريقة التحضير مع بعض. هنا خياتي كما راكم تلاحظوا ناخذ السميد تاعي، كي تروحوا تشروه قولوا له اعطينا السميد spécial تاع طمينه، ما يعطيكم لا تاع مقروط لا تاع قلب اللوز. بهذه الطريقة عفوا بهذه النوعية يكون عطينا spécial سميد spécial تاع طمينه. كاين خواتاتي اللي فوروه باش يحمسوه، انا موالفه نفورو، mais هاد الخطرة قلت نحمسو directement معكم ونشوف يعني المذاق تاعها، لانه موالفه نفورو باش نحمسو. كيما راكم تلاحظوا نحطو في مقلة تكون ثقيلة ولا طاجين. حمسي السميد تاعك على نار هادئة جدا بهذه الطريقة حتى يولي اللون تاعو ذهبي، ونروحو مع طريقه تحضير العسيله كيف كيف تاع الطمينه. Voilà، نشد هنا طنجره صغيرة ولا كاسرونه صغيرة، نضيف لها كيله تاع ليدام ولا كيله زبدة ناقصه غير صباع، مع كيله عسيله كما راكم تلاحظوا في الفيديو تماما. حبيت باكم نقول لكم انا هاد الزبدة ما نحبهاش تكون زايدة بزاف وما نحبهاش تطلع لي فوق السميد، toujours نقص لها صباع. وبالنسبة للعسيله toujours ندير كيله. ناخذ هكذا الكاسرونه تاعي نحطها فوق النار juste تسخن برك، ما نخليهاش تغلى. ما تخليش العسيله تاعك تغلى، لانه لو كان تغلى راهي رايحة تعقد ولا رايحة تزيد تختار كتر، وحنا ما نحبوهاش هكذاك. ونحيتها قلت لكم juste تسخن، زدت لها هنايا شوية حلوة الترك ونخلط كلش ونروح نجيب السميد تاعي. البنات انايا باش كيلت العسل ولا الكيله باش كيلت العسل وباش كيلت الزبدة بنفسهم باش نكيل السميد، ندير زوج كيلات سميد. خذوا هاد الطريقة لانها ناجحة 100%. زوج كيلات سميد، اقعدي هكا تحركي يعني حتى يعني يندمج الكل مع بعض، وما تحطوهاش فوق النار. لو كاين بزاف اللي يحطوها فوق النار، كي تحطيها فوق النار راهي رايحة تولي لك يعني هادوك الحبيبات يولوا طريين وتولي مايلة للعجينه. من الاحسن ولا يعني ننصحك ما تحطيهاش فوق النار، قعدي هكذا تخلطيها مليح حتى تندمج مليح، تدخل فيها العسيله ويدخل فيها هذيك الزبدة تاعنا. و bien sûr انا هنا واش درت، خليتها ارتاحت واحد 10 دقائق حتى 5 حتى 9 دقائق، غطيتها ومن بعد عاودت وليت ليها باش نديرها التزيين. Voilà البنات، شوفوا هنا بعد ما وليت ليها مازالها كيما راهي، مازالها يعني مليحة ماشي شاده روحها وجاريه يعني كيما حبيتها. نروح نجيب طباسه فاش نحط يعني الطمينه تاعي ولا فاش حبيتي ديري. Voilà، نفرخهم ونحطهم. Voilà، وانايا من الاحسن يعني ما ننصحكش باش تخبطي الطبسي تاعك لانه يقدر يتكسر لك. هكا برك بيدك كيما راكي تلاحظي في الفيديو، نشد الطبسي تاعي هكا نهزو برك في يدي، تنحط تمشي لي هذيك الزبدة، عفوا تمشي لي يمشي لي هذاك السميد تاعي بهذه الطريقة، والطبسي تاني نديرو هكذا. وتبقى يعني طريقه التزيين اختياري، انا برك هذا على طريقتي انا، يعني انت يبقى لك كما قلت لك حبيبتي اختياري. ان شاء الله تنال اعجابكم. يعني صدقيني même المذاق ولا كي تزيد تبات، انا طمينه صراحة نحبها كي تبات غد من ذاك، يعني البنه اللي تكون فيها بزاف روعه. ما نحبش العسل اللي يكون قاصح، voilà العسيله تاعها ما نحبهاش تكون قاصحة، وما نحبش ليدام يكونوا فيها بزاف، نحبها juste juste. ان شاء الله خياتي تعجبكم، ونقول لكم في الاخير انا هنايا الفيديو تاعي انتهى، ولا هنا الطمينه تاعي كملتها، ونقول لكم ان شاء الله تنال اعجابكم وتسيوها البنات، والى الملتقى ان شاء الله. تفاعلوا مع les vidéos البنات هكذا، ونقول لكم السلام الى فيديو اخر.